الحوت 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 حوت. هاي امهات الزوينات، السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا جيت عاوتاني نطلعت عليكم فيديو واحد اخر. كيف من العنوان كتشوفوا، غادي نوريكم داكشي اللي ضروري خاصني نتقداه، ضروري خاص يكون عندي في الدار ديال بنتي ليان. Alors نبداو بالتقديه ديال بيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحيمه ديالي شحيمه زوينه، نحك لك الخير. نبداو بالتقديه ديال بيم. انا البنات كنصور لكم داخل البيم فين خديت داك les couches. انا وريتو لكم، كنت باغا نهضر معاكم صوت وداكشي، ولكن déjà لقيت نهار الجمعة بيم مرونة وكاينين بزاف الناس وداكشي. المهم الصداع ما لقيتش. انا وريتكم هاد les lingettes، راه هو الثمن ديالو تا هو وريتو لكم، تقريبا شي 9 دراهم. المهم انا فاش كنت كنصور لكم خديت ها هو هذا تا هو اللي غادي نوريه لكم. المهم انا حيت ما هضرتش لداخل مع الصداع وداكشي، رانا هتلقاو الفيديو غنوريكم كلشي في التفصيل. وصلت للدار ووريتكم داكشي كامل بالتفصيل وهضرت عليه كامل بالتفصيل. هذا كنت كنقلب على الثمن ديالو واش زعما نفس الدلع اللي موالفه كناخذ، mais ما لقيتش الفرق بيناتهم بزاف. المهم ما بيناتهمش الفرق بزاف. انا كاين كيسحب لي هذا رخيص، المهم الفرق ما كاينش بزاف. وهنا كنت وريتكم داك شامبوان حتى هو خديتو، غتلقاوني حتى هو هضرت عليه، راه هو الثمن ديالو حتى هو تقريبا 20 درهم. وانا نوريكم داك ال déodorant اللي كندير، حتى هو رخيص ب10 دراهم. المهم تا هو رخيص. المهم هادشي اللي ديالي انا، هذا تا هو déjà واخده، هذا تا هو. المهم هندير فيديو واحد اخر وانا نهضروا على هادشي اللي كيخصني انا، ما كيخصش بنتي. المهم غتلقاو فيديو واحد اخر نهضر على داكشي اللي déjà تا مجرباه من بيم وزوين. جا حطيتها حدايا باش نوريكم. اول حاجة كيف ما كتشوفوا الفيديو اللي وريتكم، هادو ضروري خصني نشريهم. المهم هادشي اللي غنوريكم هو ضروري خصني نشريه، ضروري خصو يكون عندي في الدار. هادو اللي تفرجوا في الفيديو، اول فيديو حطيت لكم راه تلقاوني هضرت عليه. هذا من بعد ما جربت بزاف ما جاوش مع بنتي. واحد كنت جربته ليها، غير كنحط لها، غير كنمسح ليها به كيحرقها، يعني ما جاش معاها، اولا كينوض لها شي حبيبات صغار في الحمى. المهم انا اصلا قلت لكم يعني ما تستعملوش بزاف. الفيديو الاول انا هتلقاوني هضرت لكم عليه. يعني الضروره، هذا الضروره، كنتو خارجين ما مساليينش بحال هكا دغيا خاصكم تمسحوا ليهم. المهم الضروره، وقلت لكم هاد البلايص الوجه ديالهم وداكشي، وهاد البلايص ديال العنق ولا في اليدين ما تمسحوش ليهم هادشي. قلت لكم ديروا غير فويطه، ديروا فيها الماء دافي، فزكوها بالماء دافي ومسحوا لهم الوجيه ديالهم، مسحوا لهم هنا عنقهم، ما تمسحوش لهم بهادشي تفاديا باش ما ينوضوش ليهم الحبوب وداكشي. كنت هذا خديت منه، المهم خديت منه ثلاثة، ها هو باش نتهنى مابقاش كل مرة غادا البيم، ما كيكونش الوقت باش انني كل خطره نمشي البيم. وهذا راه وريته لكم في الفيديو حتى هو 20 درهم. المهم هذا وقيلا شي 9 دراهم تقريبا داير هاد les lingettes. وهذا كنت كنديرو في الحماله ديالي، كنت كنغسل به، حيت انا الحماله ديالي ما كنتش كنحمل نشم شي ريحه ديال شي شامبوان ولا شي حاجه، كنت كندير هذا وشريته. واحد الفيديو الاولاني دوك les produits اللي قلت لكم هادو بعدو منهم ما ديروهمش. انا كنت هزيت شامبوان ديال الدراري الصغار، داك ال pack هو كيتباع pack فيه داكشي وهذا. ايوا قلت صافي هاد الشامبوان ما غاديش نستعملو لبنتي، ارا نديرو انايا. دوشت به وخليت عيني محلوله، عرفتي تقربيت ساعة عاد رديت البال وخليت عيني محلوله. قسما بالله لا حرقني في عيني، وقلت زعما راه ديال الدراري الصغار. راه باش نصحتكم قلت لكم دوك les produits ما تستعملوش لهم، هما صغيورين هادوك les produits، بعدو منهم. وصيتكم. انا جربت داك شامبوان ديال داك اللي وريتكم في الفيديو الاولاني، جربته حرقني في عينيا. اللي كنتو شفتو في الفيديو اللي ديالي انايا، هذا كندير فيديو واحد اخر ونقول لكم شنو كناخذ انا، شنو كناخذ من بيم اللي بثمن زوين وينفعكم، شنو كندير لوجهي. وخديت هذا بزاف ديال الامهات. كاين اللي شكرو قال لك زوين، وبزاف الامهات باغيين يعرفوا كيفاش داير. انا الفيديو الاولاني هضرت لكم على دلع، يعني ملي تزادت وانا كندير لها غير دلع، وقلت لكم الحمد لله ما طيبها ما دار لها حتى شي حاجه. Alors هاد la marque هي نفس les lingettes. انا خديت وغادي نجربو، ولكن بالحق تتسالى ليا ال paquet ديال دلع وغادي نجربو وغادي نرد عليكم. الا مزيان وجا معاها وداكشي راه غادي نقولها لكم، ما جاش معاها راه غنقولها لكم، نقولها لكم ياك. الا ما جاش معاها نصحوني، قولوا لي راه ما خاصكش تقولي، ما خاصكش تعايري ولا نمشيو يدعيو، نصحوني. المهم خديت هذيك ال paquet ديال les couches حتى هي من بيم. ما كاينش الفرق ما بينه وبين دالع بزاف، 55 وقيله خديتها ب55 درهم يمكن. المهم بحال هكا. وخديت الحليب دزت ال pharmacien، خديت تقريبا شي ثلاثة، كنت غناخد خمسة ما لقيتش عندها، قلت لها عافاك تدوموندي. وهذا علاش كناخد بزايد الحليب، كنبغي يبقى عندي. كان واحد السمانه اللي فاتت كان قريب يتسالى ليها، ومع الجاجات مع ال week-end عرفتي كنقلب على permanence، حيت انا ما نقدرش نريسكي، تقدر تطلب ليا الرضاعة بزاف وداكشي وما يبقاش وما لقاش عندي. ضروري كان يبقى عندي stock ثلاثة جوج يبقاو عندي باش ما نحصلش. هادشي اللي خديت، هادشي خديت من بيم، وهذاك الحليب خديته من pharmacien. وخديت لها واحد الحويجات من عند واحد السيدة هنايا قريبه ليا، ساكنة هنا قريبه. واحد الحويجات انا غنوريهم لكم، ها هما راه شفتهم البارح. المهم ما طويجتهمش، اجيكم شوية مكمشين. المهم هما هادو، انا نوريكم الحويجات اللي خديت لها. شوفوا هذا خديت لها هاد الشورت صغيور صغيور. شوفوا باش نقول لكم، راه قلت لكم هي دابا طالعه في 3 شهور. الحويجات اللي كناخذ لها دابا ديال 6 mois، ديال العام. كناخذ لها ديال العام، ديال 6 شهور. راه كيف ما قلت لكم في الفيديو الاولاني، دغيا كيصغروا عليهم الحوايج اللي خديتهم من الفلوس، l'âge اللي فيهم هما خذوا شوية كبار. المهم خديت لها هذاك، شوفوا هاد الكسيوه، خديت لها هاد الكسيوه زوينه، هادي 9 شهور. خديت لها هذا، زويون تاعو. نوريهم الحويجات ديالك، نوريهم الحويجات ديالك. خديت لها هاد السراويل تا هو، هانتوما. وهذا في الصيف غادي ترتاح فيه، زوينين هادو، مازال غادي نزيدها من هادو. هادو في الصيف غادي ترتاح فيهم، واسعين. هانتوما. هذا تا هو Hi mommy. هذا تا هو غادي ترتاح. شتي هادو قلت لكم خديتو لا كبير، قلت لكم هادو خدهم كبار، راه كيبغيو يلعبوا برجيلاتهم. هادوك اللي عندي انا صغار وعليها، صغار وعليها. عرفتي ما شاء الله دوك الحويجات كلهم خاصني نحيدهم. هاي هادي خديت هاد الكسيوه. وهاد الكسيوه حتى هي خديت هاد الكسيوه. وهادي شوفي هادي كتخمق هادي. المهم خديت لها هاد الحويجات اللي خديت ليها، هادشي اللي لقيت عند البنت. ونقول لكم شنو خدينا للعيد. هادي كانت خداتها ليها ماما، هاد القنادره كانت خداتها ليها ماما، كانت خدات لها هي وكانت خدات لي انا. وانا هادي خديتها ليها البارح، فهمت؟ كانت خديتها لها انا، وها اللي خدات لي انا ماما. هاي هادي هي والزيف ديالها. انا نوريكم. ها الزيف ديالها. لقيت هادو تما خديتهم، خديت غير واحد، خديتو في ال rose، خديتو ب 15 درهم. القنيدره ب 20 درهم. هادي دور معروفين الثمن ديالهم. الاخرى خداتها ليا ماما ما عرفتش الثمن ديالها. وهادي ماما اللي ديال ماما. هادي هادو معروفين، هادو ب50 درهم صافي. المهم الحويجات الاخرين زعما ديالي انا شخصيا من بعد نوريكم، من بعد ندير لكم فيديو واحد اخر شنو كندير لوجهي. داكشي اللي خديت زعما ليا انايا بصراحة ما خديتش بزاف، خديت غير داكشي اللي خاصني. هذا ضروري كل خطره خصني نبدلو صافي. الاخر كنحس بيه دوز مده صافي كندوزو. بدلت هذا كيس ديال الحمام صافي. غير مشيطه. هادشي اللي خديت البارح فاش خرجت. المهم غندير لكم فيديو واحد اخر، نشارك معكم الوصفات اللي كندير والكريم اللي كندير لوجهي، bain douche، كريم ديال اللحم اللي هما ثمن مزيانين وزوينين، يعني النتيجة ديالهم زوينة. هذا ما كان، نخليكم ان شاء الله نتلاقاو معكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله يا ربي نلقى الوقت ونصور لكم صافي. هذا ما كان. المهم بعدا راه بغيت نقول لكم ماشي غير الامهات اللي غادي يستافدوا معايا، راه حتى البنيتات غندير لكم فيديو واحد اخر باش تستافدوا. غنوريكم ضروري، غادي نقول لكم شنو كندير وداكشي هذا، ضروري غادي ندير معكم فيديو. تهلاو في ريوسكم وما تنساوش خليو لي تعليق زوين، بارطاجيو les vidéos ديالي مع الامهات الجدد اللي باغيين يستافدوا. هذا ما كان، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله يا ربي. بسلامه عليكم، تهلاو.